السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده في الفيديو دوت جايين نوضح ليه دايما بننبه على العميل ان هو يعمل دورة مضافة للغسالة بالخل او بالملح ليمون. الاكس دوت بيكون جوه الغسالة بايش من هنا اهو، ومملح وبايش من هنا اهو. الملوحة ديت بسبب المسحوق، كتر المسحوق بيبهدل الألمونيا بالمنظر دوت ويخليها تضعف وتبوظ. ملح ليمون او الخل بينضف الألمونيا اول باول، ما يخليهاش تملح كده بالمنظر دوت فتديها عمر افتراضي اطول. بس كده.